اذا كتتم الدرس ديالنا. عندنا الفقره الثانيه وهي لي زانتربريتاسيون جيومتريك، يعني التاويلات الهندسيه. ملي كتكون واحد الفونكسيون ديريفابل شنو كتعني هندسيا. اذا قبل ما نبداو في هذه فونكسيون، مثلا عطيت هاد لا فونكسيون هذه، مثلا هذه كون فونكسيون، لاحظ معايا هاد الفونكسيون هذه بعدا راها كونتيني، هو السبب دي فونكسيون كونتيني، فونكسيون كونتيني وراها كذلك ديريفابل. علاش ديريفابل؟ لاحظ معايا، الا مشيت لواحد البوان، اي بوان هنايا، مشيت لاي بوان مثلا ناخذ فونكسيون هكا، اي بوان خديتها هنايا غادي نلقى واحد معايا لي طونجونت ديال لي طونجونت في واحد البوان، مثلا هنا عاوتاني واحد طونجون، هنا طونجون، هنا طونجون، هنا طونجون الى اخره. هذه فونكسيون ديريفابل. علاش؟ لان لي طونجونت ديالها هما اما دي طونجونت اوريزونتال ولا دي طونجونت اللي هما اوبليك، يعني اما ممسات افقيه ولا ممسات مائله. هذه فونكسيون ديريفابل. باغ كونطخ مثلا لا خديت هاد لا فونكسيون هادي، مثلا خديت فونكسيون ديفيني بحال هاد مثلا هكا، هادي فونكسيون ني با ديريفابل في هاد البوان هادي، لان عندها واحد طونجونت اللي هو فيرتيكال. اذا باش نفهم جيومتريكمون فونكسيون كتكون ديريفابل الا كانوا لي طونجونت ديالها هما عباره على لي طونجونت اما طونجونت اوريزونتال ولا اوبليك، وكتكون نون ديريفابل الا كان عندها دي طونجونت اللي هما فيرتيكال. نهضروا على هذا الشيء هذا كامل بلي ديتاي. دابا غنشرعوا في بروبوزيسيون 1 ديالنا. خدينا اف اون فونكسيون ديريفابل اون ا. دونك ديما ملي كيكون عندي اون فونكسيون ديريفابل في واحد البوان، موراها كتجي كيقول لك في السؤال، كيقول لك انتربريتي جيومتريكمون. دونك شنو هي الانتربريتاسيون جيومتريك؟ غنقول puisque f est une fonction dérivable en a, alors c de f admet une tangente t، يعني عندها واحد طونجونت، لأنها ديريفابل. قلنا ديريفابل يعني عندها واحد طونجونت دو كويفيسيون ديريكتور. غادي نفسروا هاد الكويفيسيون ديريكتور. دائما ملي كناخذوا مستقيم، معادلة المستقيم تكتب على شكل ax زائد b. هاد العدد اللي كيكون مضروب في x هذا كيتسمى الكويفيسيون ديريكتور. كويفيسيون ديريكتور. إذا هاد هنا كيكون عندنا طونجونت دو كويفيسيون ديريكتور اللي هو اف بريم دو. اي ليكواسيون دو تي ديال داك لا طونجونت اي دوني بار كتكون هي y ايكال اف بريم اون ا فاكتور دو اكس موان ا بلس اف دو ا. دونك هي اف بريم اون ا اكس موان ا اف دو ا، لان هذه معادله المستقيم، يعني y تساوي الفا اكس زائد بيتا. ملي غادي ديفلوبي هادشي وتحسبو غادي تجيك الفا اكس زائد بيتا. دونك هنا كان اون ديستانغ دو كا. عندنا الكا الاولى اما كيكون عندنا طونجونت اوريزونتال ولا طونجونت اوبليك. غنشرحوها مزيان. مثلا الا مشينا حسبنا لا ديريفي وخرجنا داك لو كوفيسيون ديريكتور اف بريم اون ا اللي هي لا ليميت، ديك لا ليميت اللي كنحسبوا ديال اف كون اكس تنفير ا دو اف دو اكس موان اف دو ا لاكس موان ا. الا خرجت لنا داك لا ليميت ايكالا زيرو، الا كان الكوفيسيون ديريكتور ايكالا زيرو. دونك شنو غتولي هاد ليكواسيون؟ غيدوي ليش غتولي هي اف دو ا، وهذه غادي نحسبها مثلا غتعطيني واحد الالفا، يعني ايكغيك كتساوي الفا. هاد ايكغيك يساوي الفا هو عباره عن مستقيم اللي كيكون موازي لاكس دي زابسيس، يعني كيكون مستقيم افقي موازي لاكس دي زابسيس. يعني غادي نقولوا سي دو اف ادمي اون طونجونت اللي غيكون في هذه الحاله اوريزونتال. الا مشيت حسبت مثلا لا ديريفي لو نومبر ديريفي وخرج لنا مثلا ديفيرون دو زيرو، يعني كيساوي واحد العدد هذاك. يعني غادي تكون عندنا المعادله غادي تكون هي اف بريم اون ا اكس موان ا بلس اف دو ا. من بعد لا سامبليفيكاسيون الاخيره غادي نحصلوا على معادله على هذا الشكل هذا الفا اكس بلس بيتا. وهذه المعادله هي عباره عن داله تالفيه فونكسيون افين. وهاد الفونكسيون افين كنعرفوها انها كتكون دائما اوبليك، هو عباره عن مستقيم اللي هو اوبليك يعني مائل. اذا في هذه الحاله غادي تكون عندنا الطونجونت اللي هو اوبليك. اذا اما غيكون اوريزونتال ولا غيكون اوبليك. اذا كخلاصه هنايا فونكسيون ديريفابل اون ا، لانتربريتاسيون جيومتريك ديالها شنو هي؟ سي دو اف ادمي اون طونجونت دو كوفيسيون ديريكتور اف بريم دو ا اي ليكواسيون دو تي اي دوني بار اف بريم دو ا y ايكال اف بريم دو ا اكس موان ا بلس اف دو ا. دابا غادي نشوفوا التصحيح ديال واحد ليكزيرسيس، هو اكزيرسيس ابليكاسيون ديريكت. دونك ليكزامبل 1. دونك قلنا ابليكاسيون ديريكت. نشوفوا السوليوشن.
Donc, on a une fonction liée à la fonction polynôme, x à la puissance 3 plus 2x moins 1, polynôme de degré 3. Alors, il montre que f dérivable en 1. Il y a la fonction f قابلة للاشتقاق. Donc, باش تكون dérivable en 1 من بعد لاحظوا معايا نفس السؤال اللي هضرنا عليه قبيله وهي انتربريتي جيومتريك. دونك إلا كانت dérivable شنو هي الانتربريتاسيون جيومتريك؟ دونك غادي نشوفوا التصحيح أولا. دونك on a donc نمشيو نبينوها dérivable limite quand x tend vers 1 de f de x moins f de 1 على x moins 1 est égal. Et à la limite quand x tend vers 1 f de x هي هذه كاملة donc x à la puissance 3 plus 2x moins 1 f de 1 نمشيو نحسبوها هنا 1 plus 2 هي 3 moins 1 c'est 2 donc plus donc moins 2 على x moins 1 donc بسيط donc la limite quand x tend vers 1 de x à la puissance 3 plus 2x moins 3 على x moins 1 donc هنا تعويض مباشر دائما في ليميت فونكسيون راسيونيل يعني فونكسيون على فونكسيون بولينوم على بولينوم خصني ندير تعويض مباشر. الا عوضت هنا 1 زائد 2 غنعوض غير بواحد 1 زائد 2 هي 3 3 ناقص 3 هي 0 والتحت كذلك 0 دونك فورم انديتيرمين. ملي كتكون عندنا فونكسيون راسيونيل على هذا الشكل عندنا الدوغري ديال البسط كبر من الدوغري ديال المقام شنو كندير لا ديفيزيون اوكليديان. هنا خصني نفكر في هذا دونك لا ديفيزيون اوكليديان غنكتبو اون غندير هنا لا ديفيزيون اوكليديان بلس 2x moins 3 divisé par x moins 1. Donc la division euclidienne nous donne donc il y a x au carré. نشوفوا العدد اللي غنضربوه في x وكان x à la puissance 3 هي x au carré. هي moins x à la puissance 3 moins x au carré يعني plus x au carré. Donc غنحسب هذه 0 donc غادي نرتبهم x au carré plus 2x دائما كنبدا من البلو هو دوغري. Donc هنايا غنضرب في x. Donc x fois x c'est x au carré donc moins x au carré. Donc x moins 1 c'est moins x donc il y a plus x كنحط ديما المقابل. Donc هنا هي 3x moins 3 donc غنضرب في 3 3 fois x هي 3x donc كنحط moins 3x moins 3 c'est plus 3 donc ça donne 0 donc 0 donc يكون مقسوم يساوي مقسوم عليه في الخارج زائد الباقي. donc لاحظوا معايا جيدا donc la factorisation ديال هذه donc x à la puissance 3 plus 2x moins 3 c'est égal donc المقسوم يساوي مقسوم عليه في الخارج زائد الباقي هو 0 يعني هذا كيساوي هذا التعبير هذا. يعني لا ليميت ديالنا شنو غتولي؟ لا ليميت ديالنا دونك لا ليميت كون x tend vers 1 de f de x moins f de 1 على x moins 1 غادي ترجع هي لا ليميت كون x tend vers 1 دونك كانت عندنا هي هذه وهذه هي هذه غترجع هي x moins 1 facteur de x au carré plus x plus 3 هادشي divisé par x moins 1 اختزال بالx moins 1 donc il reste la limite quand x tend vers 1 de x au carré plus x plus 3 غادي نعوض مباشرة هنا غتجيني هي 5 هنا 1 plus 1 plus 3 donc c'est 5 c'est un réel d'où f dérivable en 1. شنو هي l'interprétation géométrique c de f admet une tangente في هذه الحالة غادي يكون اوبليك لان هذا قلنا ديفيرون دو زيرو. الا كان ايكال زيرو كيكون اوريزونتال الا كان ديفيرون دو زيرو كيكون اوبليك الا كان ايكال زيرو كيكون اوريزونتال. دونك نقولوا اس سي دو اف admet une tangente oblique de coefficient directeur f prime ديال 1 est égal à 5. هذا هو الكويفيسيون ديريكتور ديالو. دابا السؤال الثاني قال لك دوني ولا ديتيرميني ليكواسيون دو لا طونجونت ديال سي اف au point A اللي هي 1 f de 1. Donc on sait que نعلم أن l'équation de la tangente et شنو هي كندير هنا تي دو بوين y est égal tangente يعني عباره عن مستقيم اللي كنمثلوه بداك جوج ديال الاسهم. دونك اف بريم اون ا يعني قال لك اون ا يعني اون 1 اف بريم اون 1 x moins 1 plus f ديال 1
وغادي نحسب دونك اف بريم اون ان هي لقيتها هي 5 يعني y غتولي لي هي 5 فاكتور دو اكس موان 1 اف دو 1 ديجا حسبتها اف دو 1 عطاتني هي 2 دونك بلس 2 يعني y غادي تعطينا هي 5 اكس موان 5 بلس 2 يعني y غادي تكون هي 5 اكس موان 3 وهذا هو ليكواسيون دو لا طونجونت حتى لهنا غادي يكون سهله ليكزامبل. إذا البروبوزيسيون الثانيه عندنا دابا غادي نشوفوا لي زانتربريتاسيون جيوميتريك ولكن ديال فونكسيون اللي كتكون ديريفابل ا دغوات ولا ديريفابل ا غوش سولومون اما ديريفابل ا دغوات ولا ديريفابل ا غوش نشوفوا شنو هي l'interprétation géométrique obtenue. Donc, si f est une fonction dérivable à droite en A, il y a une fonction dérivable, donc la courbe de f, c'est de f admet une demi-tangente de coefficient directeur f' à droite en A. Donc, il y a une dérivable à droite en A, donc عندنا حتى هو demi-tangente ولكن الكوفيسيون ديريكتور ديالو هو هذا، حتى هذا يقدر يكون اوبليك يقدر يكون اوريزونتال على حساب اف بريم ا دغوات اون ا. الا كانت زيرو راه اوريزونتال، كانت ديفيرون دو زيرو راه اوبليك. دابا الا خدينا اف سي فونكسيون ديريفابل ولكن دابا ديريفابل ا غوش اون ا، الوغ سي دو اف ادمي اون دومي طونجونت دو كوفيسيون ديريكتور اف بريم ا غوش اون ا. حتى هنا الا كانت هذه ايكال زيرو غادي يكون اوريزونتال، الا كانت ديفيرون دو زيرو غادي يكون اوبليك. دونك هادو هما لي شيما ديالهم. دونك هنا اون فونكسيون ديريفابل ا دغوات وهنا اون فونكسيون ديريفابل ا غوش. دونك لاحظوا معايا لي ديريفابل ا دغوات يعني عندنا واحد طونجونت اللي هو اوبليك، دونك ليكواسيون ديالو ديما كتبقى لا ميم. دونك y تيكال اف بريم ا دغوات اون ا، دونك كنمشي نحسب الكوفيسيون ديريكتور ا دغوات اكس موان ا فاكتور بلس اف دو ا. هنا عاوتاني اون فونكسيون اللي هي ديريفابل ا غوش، donc y égale f prime à gauche en a x moins a plus f de a. donc باش نزيد نثبت هادشي مزيان عندي هنايا واحد ليكزامبل 2. donc une fonction définie par deux fonctions. donc الفونكسيون الاولى ما بين 0 و 1 هي لا racine de x moins 1 ولا فونكسيون الثانيه فونكسيون polynôme donc x au carré moins 1 sur 4 هذه définie à partir de x supérieur ou égal à 0 هذه à partir de x entre 0 et 1. دونك غادي نحاولوا ندرسوا لا ديريفابيليتي في الواحد. دونك دائما لاحظ معايا داك البوان 1 هي البوان ديال سيباراسيون دو فونكسيون. دونك هنا عندي اكسبريسيون هنا عندي اكسبريسيون، دونك دائما كنخدم ا دغوات ا غوش. ديما ملي كتكون فونكسيون ديفيني بارتي كنخدم ا دغوات ا غوش. دونك غادي نمشي نخدم ا دغوات اون 1 ا دغوات اون 1. donc à droite en 1. donc غنمشي نحسب لا ليميت moins x tend vers 1 plus f de x moins f de 1 على x moins 1 est égal. donc il y a la limite moins x tend vers 1 plus f de x في هذه الحالة 1 plus يعني ناخذ الثانية يعني x au carré moins 1 على 4 moins f de 1 نحسبها تما نيت لأن هنا عندي او ايكال، هنا الفوق ما عنديش الايكال 1 هنا 1 ما داخلاش يعني نحسبها هنا. دونك غنحسب هي 0 1 موان 1 على كا دونك هي 0 على اكس موان 1 دونك سا دون. دونك هادشي هي لا ليميت دونك اكس طون فيغ 1 بلس دونك اكس هاد الفوقانيه نكتبها شكل مستبقه هامه اكس موان 1 فاكتور دو اكس بلس 1 دونك غتبقى لي بحال ا على بي على سي يعني غترجع هنا 4 اكس موان 1 لان هادي متطابقه هامه داكشي علاش كتبت على داك الشكل اختزال وغنعوض. دونك هي لا ليميت اكس طون فيغ 1 بلس ديال x بلس 1 على 4 تعويض مباشر. دونك تعويض مباشر تجيك 2 على 4 2 على 4 هي 1 على 2 سي ان ريال يعني غادي نقولوا دو f dérivable à droite en 1 et c de f. donc هنا في هذه الحاله c de f admet une demi-tangente des demi لان غير à droite C de F et C de F admet une demi-tangente de coefficient directeur F' à droite en 1 اللي هي 1 sur 2 et d'équation ديالو هي هذه
y كتساوي f prime à droite en 1 x moins 1 plus f de 1 يعني y c'est-à-dire قالت لنا y هي دونك f prime à droite حسبناها قلنا هي 1 demi دونك 1 demi fois x moins 1 plus f de 1 ديجا حسبناها هي 1 يعني y غتبقى لنا 1 demi x moins 1 demi ديما ليكواسيون دو لا طونجونت اكس على شكل الفا x plus بيتا دونك هذه هي ليكواسيون دو لا طونجونت دونك هنا اون دومي طونجونت على هذا الشكل هذا دابا غنشوفوا ا غوش شنو غيوقع دونك ا غوش Donc à gauche en 1, on a la limite quand x tend vers 1 moins d'abord, f de x, moins f de 0, moins f de 1 plutôt, elle est x moins 1 c'est égal. Donc il y a la limite quand x tend vers 1 moins f de x, d'abord l'expression la racine de x moins 1, f de 1 هي 0. لان دائما كتبقى اف دو ان ميم مش كنحسب انا اف دو ان ولا اف دو ان كنحسبها غير في وحده لان فين عندي ليغاليتي هي هذه دونك كتبقى لي على هذه على اكس موان زان هنا موان زيرو دونك هنايا تساوي غادي نحاول نضرب في المرافق دونك هي لا ليميت كون اكس طون فيغ 1 موان دونك ديال لا راسين دو اكس موان زان فاكتور دو لا راسين دو اكس بلس 1 على اكس موان زان فاكتور دو لا راسين دو اكس بلس 1 دونك تساوي هي لا ليميت كون اكس طون فيغ 1 موان Donc il faut qu'on ait la racine au carré, donc il y a x moins 1 là, x moins 1 facteur de la racine de x plus 1. Donc اختزال وتعوض مباشرة أو نحسب بعدا x envers 1 moins ديال 1 sur la racine de x plus 1. وغادي نعوض دابا غتجيني هي 1 demi. Donc 1 demi غادي تكون appartient à r يعني في هذه الحالة غادي تكون f كذلك dérivable à gauche. D'où f dérivable à gauche en 2 en 1 plutôt en 1 c de f admet une demi-tangente de coefficient directeur. Le coefficient directeur f' à gauche en 1 est égal à 1 demi et l'équation ديالو غادي تكون هي يكون t اللي هو y est égal 1 demi x 1 demi يعني f' à gauche en 1 facteur de x moins 1 plus f de 1 يعني غتعطينا نفس لان في هذه الحاله جاتنا لا فونكسيون ديريفابل يعني تجي y est égal دونك هنايا هذه هي 1 demi x moins 1 دونك 1 demi x moins 1 demi مباشرة هذه ايكال 0 دونك هنايا ا دغوات و ا غوش عندنا اون دومي دغوات دابا غيكون عندنا اون دومي دغوات اون دومي طونجونت ا دغوات وعندنا اون دومي طونجونت ا غوش يعني هنا مثلا لا فونكسيون جايه هكا اون دومي طونجونت ا دغوات وهنا اون دومي طونجونت ا غوش يعني في هذه الحاله راه لا فونكسيون راها ديريفابل اون 1 وحتى لهنا غادي يكون تسالات الفقره ديالنا.